L'Orchestre Symphonique de Carthage أسس عام 2018، يضم تقريبا une quarantaine de musiciens توا instrumentistes، une chorale فيها 100 choristes. L'orchestre هذا يقدم منذ تاسيسه في شهر جانفي concert du Nouvel An. العرض هذا صار bien sûr grâce au soutien de l'assurance AMI. من غير ال soutien تاعها ما نتصورش كنا نجموا احنا نجيبوا les musiciens. كانت لنا un grand coup de main باش نجموا نتواجدوا في وقتنا. الظروف هذه بالطبيعة صعيبة برشا. اولا ما نجموش نكونوا l'orchestre كامل sur scène اليوم، ما ثماش كورال، كنا كل عام نقدموا الكورال معنا. كيف كيف public ما ينجمش يحضر بكثافة كما العاده، لانه ال capacité d'accueil في حدود 30%. ان شاء الله توفى فيسع ال pandémie هذه باش la vie ترجع، العالم كله يرجع كما كان ان شاء الله. Meilleurs vœux, bonne année, bonne santé, إن شاء الله que du bonheur, وإلى prochaine.